السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة خزر سكول. نكملوا الدرس نتاعنا الانتراكسيون الكتريك. اليوم باش نشوفوا شون الكتريك كريي بار دو شارج بونكتيال. باهي، الفيديو قبل هذا خدمنا شون الكتريك كريي بار اون سول شارج. واضح؟ تو احنا في الدرس تاع اليوم في الحصه تاع اليوم باش نخدموا شون الكتريك كي كريي بار دو شارج بونكتيال. يعني في الحصه اللي فاتت قرينا شون الكتريك كريي بار اون شارج، معناتها شارج واحده بونكتيال، معناتها سورس واحده. تو باش نشوفوا شون الكتريك كريي بار دو سورس دو شارج بونكتيال، يكونوا لي زوز بوزيتيف يكونوا لي زوز نيجاتيف، يكون واحده بوزيتيف والأوتر نيجاتيف. تو نحن باش نخدموا كا واحد والاخرين نخدموهم في حصص اخرى. واضح؟ دونك باش نشوفوا الشون. مثلا المره اللي فاتت صورنا شون الكتريك كري بار اون سول شارج. مثلا كي يبدا عندنا شارج بوزيتيف قلنا راهو الشون هذاك راهو سنتريفيج. دونك تفرج في الفيديو اللي فات يعرفني على شنو نحكي وقاعد فاهم دو كوا تيل ساجي. واضح؟ دونك كيما قلنا aujourd'hui on va étudier le champ électrique créé par des charges ponctuelles. قبل كل شيء لازم نعمل لكم رابيل على السوم فيكتوريال. واضح؟ تبع معايا باش تشوفوا اليوم السوم دو فيكتور. دونك نستحقوا شويه رابيل ماتيماتيك. باهي، عندنا فيكتور U، الفيكتور هذا، وعندنا الفيكتور V. السوم نتاعهم هو هذا الفيكتور الاخضر U بلس V. واضح؟ شفتوا لهنا واش عملنا؟ دونك لهنا في الاصل عندنا دو فيكتور برك، عندنا الفيكتور U والفيكتور V. باهي، هذا V وهذا نعاود نصور. احنا كي باش نعرفوا السوم دو فيكتور يعني U plus V, par exemple, est égal à un autre vecteur égal W. هو نكملوا نصوروا هكا الباراليغرام هكا متوازي أضلاع، من بعد نصوروا القطر نتاعو هكا. القطر نتاعو هو السوم دو فيكتور هذوك، هكا اليو والفي. يمشيش تصور لي القطر من هنا، القطر الاخر راهو غلط، هذا ما نصوروهوش، فهمتوا؟ غلط. دوك نصوروا ديما الفيكتور ولا الدياغونال اللي ينطلق من نقطة تقاطع لي دو فيكتور، يعني تقمروها الفيكتور هذاك يخرج من وسط لي دو فيكتور، الفيكتور سوم هذا يخرج من وسط لي دو فيكتور. واضح؟ ولاش نجي نعملوا عندنا طريقة أخرى، تهز الإي هذا تقحزوا لهنا هاكا، عندنا في بلس إي، عندك هاكا في بلس إي اون جينيرال. هذا مش لا نصور لا باراليغرام ولا هم يحزنون. تجي آخر تجي تربطها من زوز الفيكتور ثالث، على شرط يكون الفيكتور الثالث متلاقي بالراس مع الفيكتور U. دونك دبلفي نجم نصوروها بالطريقة هذه كيما نشوفوا في الرسم تاع ظاهر لهنا. عندنا V بلس U يعطوك U بلس V. واضح؟ باهي، ينطلق الفيكتور الأزرق هذا اللي هو الفي، من بعد عاود ينطلق فيكتور آخر اللي هو الU الأحمر. دونك بنفس الطريقة يمشي في نفس السونس. من بعد السوم تاعهم هو هاك الفيكتور الطويل الأخضر يتلاقى بالراس مع الفيكتور U. واضح؟ نفس الشيء تحب تخدم U تخليها لهنا بلاصتها وتهز الفيكتور V هذا الأزرق تهزو لهنا تعملو ترانزلاسيون. دونك U بلس V يعطوك U بلس V. واضح؟ دونك نحن باش ناخدو في الخدمة نتاعنا الشون E. باغ اكزومبل هنا E1 وهنا E2. دونك الشون توتال ولا الريزولتون نسموه باش يجي لهنا اللي هو الفيكتور الاخر. واضح؟ وديما الدياغونال ناخذوه اونتر لي دو فيكتور، الفيكتور الازرق والفيكتور الاحمر، ما تجيش تاخذو من هنا. واضح؟ كملوا الخدمه نتاعنا. دونك كما تشوفوا قدامكم لي دو شارج بونكتيال، l'un positif s'appelle que 1 placé en point A et l'autre négatif s'appelle que 2 placé en point B. خذينا بوان M de l'espace. باهي، توا الصورة بعدها حل وذنيك بالكدا وتبعني. كنلزم الفراز باش نقولهم تو عاودهم 3 مرات ورا من الفيديو باش تفهم دو كوا تيل ساجي. واضح؟ المرة اللي فاتت والفيديو اللي فات نعاود ننسيست عليه. خدمنا champ électrique créé en point M de l'espace par une charge par exemple ici Q1. واضح؟ وشفنا دو كا، وقت تكون الشارج بوزيتيف وقت تكون الشارج نيجاتيف. واضح؟ دونك aujourd'hui باش نخدمو بدو شارج بونكتيال مع الشارج واحد. دونك اش باش نعمل؟ باش نخدم دون بريمير كا بالشارج Q1 يعني السورس Q1. باهي، باش نشوف شون الكتريك كريي au point M de l'espace. point M de l'espace
باش نحطو فيه شارج تي موان ولا شارج تيست، سموه شارج ضعيف ياسر باش نتستو بيه. واضح؟ ودونك في الحالة الأولى اللي قلت عليها باش نصورو الشون إلكتريك E1 باش نسميه E1 في البوان M créé par la charge Q1 qui est positif qui est placé au point A، وباش نسوبوزي وكأنه الشارج Q2 qui est placé en B ماهوش موجود. واضح؟ باهي من بعد باش نخدم الشون إلكتريك كريي أو بوان M par la charge Q2. وقت نخدم الحالة الثانية نسوبوزي كو الشارج Q1 ماهوش موجود وكأنه ماهوش موجود، هو رياليمون في الحقيقة موجود. باهي خدمتش الشون E1 و E2، من بعد نعمل الصوم نتاعهم كيف وريتكم من قبل U plus V يعطينا W، و W هي نفسها U plus V. واضح؟ باهي بعد باش نتحصلوا على champ électrique total et la superposition de champ électrique créé par la charge Q2 en point M et la champ électrique créé par la charge Q1 en point M. donc superposition يعني المجموع نتاع النجم E1 plus E2 يعطينا E اللي هو champ total. واضح؟ هذاك هو الحاجة نبي. باهي أول حاجة باش نصور المنحى الديريكسيون entre le point A et M باش نسوبوزي كو لو بوان بي والشارج فيها راه موش موجود جميع. واضح؟ ناخدو مسطرة نصورو المنحى نتاعنا، هذه المسطرة ديما أدوات معايش كيما راهي ديما موجودة معاكم، ويا حبذا ديما المسطرة تتعدى في قلب الشارج في النص نتاعك السيركل الحمراء السفير الحمراء. واضح؟ متجيش تعدى على جنب. نجي نعمل خط متقطع. هذاك المنحى باش نصورو فيه الشون إلكتريك. علاش صورت المنحى هذا؟ خاطر أنا تو مازلت ما قلتش لكم الشون إلكتريك ديريجي دو M فار A ولا دو A فير A. واضح؟ ديجا نعرفوها هذه وقلناها الحصة اللي فاتت. باهي دونك الشون إلكتريك باش نصور احنا عندنا الشارج Q1 سوبيريور ا زيرو. قلنا الشون في الكا هذه المرة اللي فاتت راهو سنتريفيج، دونك لو شون اي ديريجي دو A فير M اون بوان M. واضح؟ تري سامبل. دونك نصور الشون تاعنا، نجيبو المسطرة باش بني رجعتها. تو عرفت الديريكسيون دونك تو نجم نصور الشون. باهي بار اكزومبل باش نصورو غادي. باهي هذا الشون E1 باش نسميه E1. تو باش نصور الشون E2 اللي جي من السورس اللي السورس اللي Q2 اللي عملتلو كرياسيون في البوان M. واضح؟ باش نسوبوز اللي Q1 وكأنه ماهوش موجود. فهمتو تو؟ نجيب لكم بسيطرة ندورو هكا أو هكا بيس صورو أكل منحى. اجبد الماستر جي ونصورو الفيكتور E2. باهي نرجع الماستر شويني ديما ننسى. باهي نصور الفيكتور E2 مثلا نصوروه بالأزرق. عندنا Q2 la charge Q2 placée en point B est inférieure à 0, c'est-à-dire négatif. Donc le champ est dit centripète, c'est-à-dire que le champ est dirigé du point M vers le point B. واضح؟ est dirigé du point M vers le point B. نصوروه هكا، ناخذ كولير أزرق مثلا نصوروه. باهي هاني باش ناخذو أقل الطول نتاع E2 أقل من E1. يقول القائل وعلاش؟ باش نحب نذكركم اللي Q1 la valeur absolue de Q1 charge Q1 est égale à la valeur absolue de Q2. باش نسهلوا على رواحنا الكالكول. واضح؟ خديتهم sont égaux en valeur absolue. باهي النورم دو شون إلكتريك E1 أكبر من النورم دو شون إلكتريك E2. علاش؟ خاطر AM لا ديستانس AM أقل من ديستانس BM. واضح؟ خاطر E1 est égal النورم نتاعها est égal à K fois Q1 sur
ام او كاري، يعني قسمنا على ام او كاري، يعني الام هذيك كل ما تصغر كل ما الشون يكبر، وكي العكس كل ما تكبر الام الديستانس كل ما الشون يصغر، انسي دو سويت. واضح؟ باهي هنا عندنا قلنا او دو. باهي قلنا اللي الشون الكتريك توتال او كريي بار لي دو شارج est égal E1 plus E2. باهي قلت لكم قبل نصوروا متوازي أضلاع ونصوروا القطر نتاعو، والقطر نتاعو لازم يتعدى من البوان ان، هذاك معناتها الشون او et la superposition de champ E1 et E2. واضح؟ نجم نصور متوازي أضلاع بالمسطرة وأموري واضحة، فهمتوا؟ لكن المسطرة تنجم تغلطك، باراليل باش تصور هي بعد شوي معناتها الرسم يطلعلك غلط. دونك أنا واش نعمل؟ أسهل حاجة نجيب بركار، فهمتوا؟ عندك بركار تجيب لهنا، باهي اش تعمل؟ تجي تقيس المسافة هذه الطول نتاع او دو. باهي قس الطول نتاع او دو، تهزك البركار، سيدك البركار تهز الكومبا وتحط لهنا في الراس تاع الفلاش روج او ان. باهي قاعدين نتبعو فيه، تعمل هكا، تعمل تقويسة هكا الضوء. واضح؟ باهي من بعد اش تعمل؟ تقيس طول الفيكتور الأحمر، قيسو نشوفو الطول نتاعو قداش. واش ساهلة. باهي قسنا الطول نتاعو، اش نعملو؟ نجو لهنا نحطو الشوك تاع الكومبا في البلاصة هذيك وندورو البركار نتاعنا. باهي بعد نجي نعملو باش يتقاطعو لي دو زارك في نقطة ساهلة ياسر. النقطة هذيك نربطها بالبوان ام وتمثل الشون إلكتريك توتال. تري سامبل ما فيها حتى شي، تجيبك المسطرة تدورها ايش بتجي ايش بتغادي، فهمتني؟ ولا تنجم تخدمها بالطريقة الأخرى نتاع الماضي، قال اي بلس في تيكال دبل في. تري سامبل، هذه أسهل حاجة، ديما تهز البركان نتاعك وأمورك واضحة. باهي نجيبو كولور مثلا نوار ونصورو الفيكتور نتاعنا. هذا الفيكتور دو شون إلكتريك توتال او. سكلير لي زانفون. باهي اجبد المسطرة، دونك هذه او الفيكتور او. شفتو مسهلو؟ ولا تنجم تصور تهز الاو دو هذا تصور لي فيكتور كولينيير تحطو لهنا في الاو ان، وتصور الاو ان لي فيكتور كولينيير تحطو فوق الاو دو ويظهر لك معناتها بارالوغرام الدياغونال نتاعو، وتتحصل على الشون إلكتريك توتال. تو لي زيكزارسيس باش يجونا بالطريقة هذه، ديما دو شارج ونقولك صور لي الشون إلكتريك. واضح؟ دونك كملو الخدمة نتاعنا بالفورس إلكتريك. دونك اف est égal F1 plus F2. مادام عندنا E1 و E2 عندنا F1 و F2. تلك F1 est égal Q fois E1. هذه الشارج Q باش نحطوها في البوان M اللي هي باش نعتبروها شارج تيموان ولا شارج تيست. دونك مننسوش الفيكتور بلوس Q fois E2 نفس الشارج. دونك خرجو Q en facteur. E1 plus E2 هي الشون électrique total. Donc la force électrique créée au point M est égale Q fois E. C'est clair? هكا نكونوا كملنا الحصة تاع اليوم. الحصة الجاية باش نشوفوا شون إلكتريك يونيفورم. ما تنساش باش تعمل ابونمون ضروري باش تولي فيديو ياخذولك في وقتهم. ما تنساش باش تعمل جيم اي بارتاج افيك لي زامي. والسلام.